لكن في خبر عاجل يعني تلقيناه منذ قليل أنه تقدم عدد من القيادات السياسية البارزة صباح اليوم باستقالة من حزب الدستور، وأرسلت هذه القيادات خطاب رسمي لرئيس الحزب سيد قاسم المصري، وتضمنت الأسماء المستقيلة دكتور أحمد البرعي وزير التضامن الاجتماعي، بس هو كان مستقيل منذ وقت مبكر من بداية توليه منصب الوزارة، والناشط السياسي جورج إسحاق، أيضا أستاذة بوسينة كامل، دكتور هاني سري الدين، أستاذ طارق الغزالي حرب، أستاذ كمال عباس، أستاذ أحمد عيد، أستاذة إسراء عبد الفتاح، أستاذ محمد أنيس، ودكتور شادي الغزالي حرب. كل هذه الشخصيات استقالت صباح اليوم من حزب الدستور في استقالة جماعية. يعني احنا معانا الحقيقة البيان أو الاستقالة نصها هو نص طويل جدا، و يعني ممكن نتعرف أكتر على أسباب الاستقالة بشكل محدد ومختصر. معانا أستاذ ناصر عبد الحميد، أحد المستقلين من ائتلاف شباب الثورة وأحد المستقلين من حزب الدستور. صباح الخير أستاذ ناصر. مساء الخير. مساء الخير عليك. يعني أعرف من حضرتك أسباب الاستقالة كما أوردتموها في النص اللي أرسلتوه لرئاسة الحزب باختصار وفي نقاط محددة. الاستقالة يعني نقاطها المحددة انه هذه المجموعة انشأت او ساهمت في تأسيس حزب الدستور، بمعنى انه معظمهم اعضاء مؤسسين مش بس اعضاء في الحزب. خاضوا معركة طويلة، خاضوا عمل طويل خلينا نقول منذ تأسيس الحزب لحد النهارده، او مش لحد النهارده يعني لحد فترة فاتت، في محاولة بناء حزب قوي. مش شرط يكون بمناسبة كل الناس المستقلة ناس يعني أفضل ناس ولا أحسن ناس ولا حاجة، لكن على الأقل هم عملوا محاولات لبناء حزب جيد. النقطة الثانية إنه هذه المحاولات بقت بالفشل. حصلت تطورات سياسية ما قدرش الحزب يكون فيها عنده رؤية مستقلة أو عنده توجه سياسي محدد، مش توجه سياسي لأفراد، بحيث يقدر يتماسك ويكمل بمكتب سياسي قوي بأمان عامة قوية. رقم 3 إنه تطورات كمان من الإدارة الحالية للحزب اللي بتجهز بمؤتمر عام بتديره بطريقة أحزاب ما قبل الثورة، وبالتالي أصبح الاختيار إما والبلد داخلة على مرحلة مهمة فيها انتخابات وفيها تطورات سياسية، ضروري يكون فيها جهد الناس محطوط في شيء مفيد وشيء مهم، بدل إنه يعني أصبح الاختيار الآن، وده اللي كتب حتى نص الدكتور عماد أبو غازي لما قدمه رئيس الحزب ولا نص الاستقالة الجديدة، الاختيار الوحيد الآن إنه الناس دي تنفق جهدها في خلاف وخناق داخل الحزب، في الآخر هو هيسيء للكل وهيسيء للحزب وهيضيع الوقت، أو إن هم يحطوا هذا المجهود في شيء آخر. فهذه المجموعة اختار الناس، وبالمناسبة هذه مش الأولى، يمكن المرة دي فيها ناس يعني معروفين أكثر شوية، لكن حصلت استقالات كتير الفترة اللي فاتت من أماكن في المحافظات وفي أمانات في القاهرة وفي الجيزة وخلافه، من أعضاء عاديين، سواء كان 30/6 ولا بعد 30/6 أو قبل التحضير للمؤتمر العام دلوقتي. وبالتالي يعني في غير الأمانات اللي تقريبا راحت مقراتها أو ما بقتش موجودة وعندها أسهل من طريقة إدارة الحزب دلوقتي. أظن إنه موقف يعني في عدد كبير، عايز أقول من الناس، يعني أقدر أقول عدد كبير من الناس متوافق عليه. عدد كبير. طب هل شايف إنه هذه الاستقالات ستؤثر على وضعية الحزب في الانتخابات اللي احنا مقبلين عليها وصورة الحزب عموما؟ يعني أظن إنه هتأثر. يعني أنا لا أظن إن الحزب كان جاهز لخوض انتخابات بأي حال من الأحوال، والحزب كان عشان يخوض الانتخابات اللي جاية كان مطلوب إنه يبقى في قدر من التماسك على الأقل
بعد 30/6 مباشره. مم. كان هذا التماسك ممكن يؤهله انه يخوض الانتخابات القادمه. لكن اللي حصل هو العكس، والضربات اللي جت للحزب سواء من جواه او بسبب مواقف سياسيه او بسبب حاجات كتير خلت الحزب ضعف مش قوي. وبعدين استمر المنهج بهذا الشكل، فاصبح التحضير للمؤتمر العام للحزب اللي هو المفروض هيبقى قبل انتخابات البرلمان، اللي كان المفروض يكون بدايه لتماسك الحزب، هو هيكون بدايه لخلاف، او نظن ذلك انه يكون خلاف عميق مش العكس. وبالتالي فكره قدره الحزب على انه يخوض الانتخابات احنا شايفين انها لا يعني حتى بدون الاستقالات بالمناسبه، يعني بالاستقالات او من عدمها الظروف الحزب لا تسمح بخوض الانتخابات. ظروف الحزب طيب. قوي يعني. نعم. حضرتك عندك تساؤل استاذ لا نبيل؟ ما عنديش عندي تعليق بس نخلص. طيب استاذ هو كلامه طبعا صحيح 100% وواضح. طيب اشكرك استاذ ناصر عبد الحميد احد المستقلين من حزب الدستور.